التحقت المجندة آسيا أحمد غالب بالسلك العسكري قبل سنتين، ورغم حصولها على مرتبة الشرف بتخصصها الجامعي إلا أنها جعلت خدمة المعتمرين والمصلين في المسجد الحرام هدفها الأهم، فنالت هذا الشرف. خريجة بكالوريوس جامعة أم القرى، تخصصي كان كيمياء. طبعا ما وقفت على كذا، كان طموحاتي أكبر. أخذت دبلوم في الدراسات العليا في التربية، وكذلك دبلوم في اللغة الإنجليزية والحاسب. شعور جدا جميل لما أشوف تائهة أو كبيرة في السن أساعدها، فأشوفها فرحة في عيونها. الحمد لله ردود جدا إيجابية جدا جميلة، يعني شعرتنا بالفخر، فخر جدا عظيم، وخلتنا نشتغل أكثر بسعادة أكثر. المرأة السعودية أثبتت جدارتها في جميع الأعمال المناطة بها وفي شتى المجالات. الآن بدأنا احنا استلامنا طبعا الآن، ومتجهات أنا وزميلاتي أحلام ونورة لمواقعنا لتطبيق الأمن إن شاء الله، ومع تطبيق الاحترازات الوقائية من تباعد وكمامات. أكثر الداعمين لي بعد الله هم أسرتي، هم اللي يشجعوني ويحثوني على بذل المزيد من الجهد. تقف آسيا مع مجموعة من زميلاتها المجندات السعوديات في أطهر بقاع الأرض بعد التحاقهن بالقوات الخاصة لأمن الحج والعمرة. التحقنا بالدورة العسكرية وتعلمنا على المواد النظرية وعلى المواد العلمية، من ضمنها المشاة العسكرية، من ضمنها الرماية واللياقة والسيطرة. تعلمنا على التدخل السريع وعلى واجبات رجال الأمن. الحمد لله والشكر من الله علينا بخدمة بيت الله الحرام، ويسعدنا يفرحني إنه تيجي زائرة أو مصلية تدعي، وخاصة في هذه الأيام الفضيلة تدعي لنا وبالاستمرار والعطاء دائما، وأننا فخر لهم. طبعا خلال تسجيل هذا التقرير الخاص بالمجندات التابعات لقوة أمن المسجد الحرام، يعني صراحة ما استطعنا أن نكمل دقيقة واحدة لإجراء اللقاء. يعني مثل ما تشوفون كلمات الشكر والعرفان من الزائرات والمعتمرات للمجندات. حسينا بالفخر، حسينا بالراحة بالطمأنينة بوجودهم هنا، هذا هو مكانهم، وإن شاء الله نطمح ونشاركهم ونصير كلنا سوا نخدم بيت الله. تلك هي مشاعر زائرات المسجد الحرام، فخر وتباهي ببنات الوطن. خالد الربعي، الإخبارية، مكة المكرمة.